السلام عليكم. وعليكم السلام سي سيف، مرحبا بك في الجي سي 6. جي سي 6 من عند جيلي هذايا هاي تدخل عليها كسكسيون جيني كوميرسيال كومباكت. ça relève du génie compact alors. Voilà. Donc, à l'essai. Voilà. فالتجربة تحت التجربة مع الناموس. جا عندنا دونك فوالا بوغ انفورماسيون احنا اكثر مرة شفنا فيها الناموس هي في اللادا 4x4 في خاطر هزينا الغابة في الصيف. هوب الناموس راح نشدوها. دونك لادا 4x4 هي لادا نيفا اللي تعرفوها. سي اون انفورماسيون معناها جوست اللي يتفرج فينا اول مرة. احنا جربناها ال 4x4 هذيك 4x4 عظيمة. نرجع للموضوع اليوم اللي هو ان تريكور فوالا اسامبلي في تونس. هذا لو بلوز امبورطون تري امبورطون. ثم حد غادي سي بون تفضل ستوب سيي نستناو ناخذ وقتنا. عودة امان الى العمل فوالا عرفت كان بطال. دونك بور دي ريزون دو بروفيسيونيل دونك ما نجمتش بالطبيعه نكون ديما موجود. نحاولوا ديما احنا الكونتون تاع اكتيوتو يكون فيديل للكونسيبت تاع اكتيوتو. انتم ارائكم ديما مفيدين بالباهي بالخايب. سورتو زاد كي يكتبوا لنا دي كومونتير اليوم مفيدين كونستركتيف معناها بنائين لينا احنا وزاد للي يتبعوا فينا يراو لوطا دي كومونتير على شنو عشتوا انتم مع الكهرباء كانكم كاسبينها ولا عندكم راي في الموضوع نتاع دي كومباكت هذوما تريكور اللي هما موجودين عندنا برشا ما بين تويوتا ياريس سودان مع البولو سودان مع السامبول مع 301 مع سيليزي مع سياز عندنا مع شيري او 3 وبعد ولات اسمها اريزو 3 ثم برشا معناها الام جي جي تي زاد صحيح. دونك هذه حاجه اللي موجوده في المارشي وتوانسه مقبلين عليها خاطرها فاميليال. ريو زاد اللي ولات تويك نعملوا لها اسي زاد قريبه يا زاد ريو في السودان فوالا خاطر احنا عملنا ريو 5 بورت وقتها جا مازالت كي جات وقتها و سيتي ان ليسي باهي هكا. دايور احنا جربنا الكولور الحمراء. دونك باش نرجعوا للبارونتيز المعهود نتاعنا تاع الالوان يفو شوازيغ الالوان ميسالش مش لازم ديما كحله. حاولوا ديما تنوعوا باش تزهيوا حياتكم معنا دون مانيير او دون اوتر. دونك كل واحد حر بالطبيعه سي ان شوا ولا كحله راهو سي اون بيل كولور زاد بالطبيعه تقعد ديما سي اون تري بيل كولور. مي هذايا معناها نصيحه باش ثما دي موديل خاطر ils sont beaucoup plus agréable à vivre بالالوان مختلفه. صحيت وهما ils sont conçus بالوان اخرين. ثم لكحل في البانيل دو كولور نتاعهم ولا في الكام دو كولور مي راهم فوالا يعملوا لونسمون بلون اخر. صحيت لو فات اليوم اللونسمون معناها اونتر بارونتيز معناها يقمروا بالكهرباء يخرجوها في اللون هذاك وهما معناها يعرفوا اللون هذاك اللي ريوسي ما فيش واحد معناها اوكان ريسك. دايور شفتوا انتم باغ اكزومبل اودي في العوام الاخرين ولات تلانسي بالوان احمر وازرق وبرتقالي فوالا الوغ هي كانت قبل تلانسي بجري وجري فاتح وجري ناردو هذاك كيما في الاريس وكل حسيب. نرجعوا دونك هذه كهرباء الواقع فوالا هذا الواقع. علاش نقولوا الواقع راهو مش معناها احنا في تونس ما عندناش فلوس باسا مي لي شيفر يعطيو اللي هما اكثر كهرباء يتباعوا هما لي سيتادين ولي تريكور بازي سور سيتادين كيما احنا عملنا في لي كومباراتيف قبل في اول 2018 ان شاء الله تري بيانتو باش نعاودوا نجدوهم خاطر الحقيقه ما نجموش نعملوهم كل 3 اشهر ولا 4 6 اشهر خاطر ثماش دي شونجمون كبار واحنا نحبوا الحقيقه نعطيوكم كل مره برشا معلومات في فيديو واحده. دونك هذاك علاش نستناو شويه ومن بعد نعاودوا نعملوا ان ريفريش نقولوا احنا ميزاجور ولا تجديد ولا معناها للمعلومات هذوكم وللكومباراتيف هذاك الميجا كومباراتيف اللي نعملوه اللي هو فيه معناها مره عملنا 23 كهرباء مره عملنا 25 كهرباء مره اللي هو معناها راهو باش نقول لكم معناها في الانترنت معناها ما ثماش معناها مش لازم مش مفخره فينا احنا مي قليل شكون يوسع باله ويحط 25 كهرباء ويحكي عليهم كل واحده دقيقه ديجا 25 دقيقه ديجا جوستومون احنا ديجا حتى كي حسبنا الحساب احنا قلنا وقتها لو كوتا باغ فوتور سيتي يا 45 يا 1 مينوت واحنا وبون وزاد عندنا خاطر انترو و كونكلوزيون في الاخر. دونك الفيديوهات باش تقام في 26 مينوت ابري انتر 25 و 30 مينوت. لو واخذه دونك لازم نمشيو هكا تزمر عليك ديريكت تشاك هي هذه الدوره اللي بعد. دونك احنا ميساج اون فا بروفيتي باش نعاودوا نخرجوا مره اخرى ميساج باهي شويه فريناج شويه اكسلراسيون باش تسمعوا شويه الموتور وفرد وقت ديماراج خاطر البريمير والدوزيام يقولوا برشا حاجات على الموتور. وي احنا هنا في الموتوريزاسيون
1.5 Oui. 4 cylindres وفيه 100 جفو تقريبا دونك كاينو عاملينو امبريداج شويه باش يكون 100 باش يعمل شويه ايكونومي وعاملين بواطه 5 رابور اللي هي معناها رابور لون وي فوالا دونك هنا في الجو احنا توا نرجعوا في الجو نتاع الاو 3 والاريزو والام جي جي تي بالضبط مع العلم اللي احنا ماناش بعاد على الجو نتاع الياريس السودان رغم الموتور 1.3 اي لا ما نحكيو في الكونفيغ نتاع الموتور صحيح فهمتك الواحد كارتوغرافيك الموتور فوالا وون اي با سور لو دان سايزينغ نتاع لي اوروبيان دونك اي تراو تربو واحد وشكشوكه وكورب كورب دو بويسونس وكوبل وحود اخرين جمله معناها كومبورتمون واحد اخر وارغونومي واحده اخرى هنا اون اي بوكو بلوس سور اون موتوريزاسيون اللي هي الفيت لا روت رايده اش معناها ماهيش سبورتيف وتجبد وكل تعطيك اسي دو بويسونس دو كوبل في الاوقات اللي لازم مع اون بتيت فامي بتبيع وباجاج وكل حكينا على الكوفر في الانتيريور تنجم تطلع الفيديو نتاع الانتيريور باش تفهموا شنو حكينا عليه وفرض تشوفوا الاسباس وكل الانتيريور وليزيكيبمون دونك هنا سي فوتور اللي احنا قلنا ديستيني للفامي اون بتيت فامي خاطر واحد يسمع فامي يقول 6 بلاص عرفتك هنا اون فامي لا تونيزيان معناها فوالا نور افريك انا نقول لك جمله معناها فهمت خاطر احنا كنا فرد كولتوريلمون كيف معناها ما بينات موريتانيا والمغرب والجزائر وتونس وليبيا معناها مصر زاد في المخ اي مصر اي في كولتوريلمون اي فهمت حتى او نيفو كو كاربورون وكونسوماسيون كاربورون معناها من الجماعه اللي ليسونس نتاعهم غالي دونك ديما يخدموا مخاخهم على الكونسوماسيون فوالا وعلى الفيابيليتي هنا جوستومون احنا مادامنا نحكيو على الكونسوماسيون باش نحكي على ان ديتاي صغير هنا الاورديناتور دو بور احنا حكينا عليه في الانتيريور فيه اون بارتيكولاريتي اللي هو شنو اللي هو عامل الاورديناتور دو بور يافيشي فيتيس موين شوف بربي تبع الصوير بعد شويه باش نتفاهموا في الموضوع واوتونومي وطون دوتيليزاسيون تاع الكهرباء هكا هو ان فيت هو تكنيكمون معناها نحكيو حسابين ماتيماتيكمون المطلوب باش تحسب الاوتونومي هو تحسب قداش في الريزرفوار الكترونيكمون قداش اسانس وتعمل لا كونسوماسيون موين وتعطيني قداش اوتونومي باهي وقت اللي احنا نجي نشوفوا نلقاو اللي هو قاعد يعطي في الاوتونومي وما يحبش يورينا الاخرين نقولوا علاش الشنوازي ما خممش في السوفت يزيدنا لا كونسوماسيون موين اعطينا اخويا العدد عندك موجود معناه افيشي هون فهمت بون ما نعرفش فيها سوفت هي تخدم التجربه ولا لا فهمت بيتيت هما في لي اتولي بربي يفو توجور دوموندي راهو كان ثم دي ميزاجور ولا حاجه كيما العباد اللي عندهم ال لينك 2 وكذا وكل في لي بوست ملتي ميديا وكل فو دوموندي ميساج للكونسيسيونير في تونس اسكو ينجم يعمل ميزاجور ولا لا ما فيها باس راهو كي يكثروا لي دوموند راهو العباد يتشجعوا ويعملوا دي فورماسيون ويجيبوا ويحاولوا مع الكونستركتور يحسوا ثم شويه مرج فوالا بون ساعات بيتيت باش يقولوا لكم راهو بايون ما نعرفش ما نجمش نقول لكم الحقيقه اللي هو بايون ولا لا اون جينيرال كوم سي اون بريستاسيون ابار دونك باش يقول لكم سورمون سي بيتيت مش لا ميزاجور من الاول ما معناها هو تكنيكمون راه ميزاجور لازم ما بليش فهمت خاطر باهي تحيي البرودوي كيما في التليفونات وقت تجيك ميزاجور لوجيسيال تفرح مش نورمال تقول عليه درج بعثوا لك كادو ما ثم شيء معناها جوست باش تبدل الانترفاس معناها التليفون هو بيتو معناها اي سي ان كو ماركتينغ نوعا ما روحك معناها فوالا وفرد وقت انت ككوتيديان سات يعني انت تشيخ على الكهرباء وهو يربح اللي انت فرحان اكزاكتومون انت تحس روحك اجور وتشيخ عليها ويزيدوا دي فونكسيوناليتي كيما عملت تسلا في الكهرباء نتاعها تبعث لك الايستر ايج وتبعث لك الميزاجور لوجيسيال فيا اير معناها اوفر ذا اير معناها او تي هذيك باش انت تبدا ديما شيخ الكهربتك معناها تدخل تصبيح طفت تنزل ويقول لك سربرايز زحف معناها تقول محلاها حياه فهمت معناها شو اخضر مود بيرفورمانس مود رسم وما ثم شيء معناها زي ميم فوتور ونفس الاوتونومي ونفس كل شيء فهمت تحسها كونيكتي وتحس روحك انت عندك علاقه بالكونستركتور صحيح وهو لاهي بيك معناها اون ديري لاهي بيك هو حتى شيء هو السيرفر يبعث فيهم اوتوماتيك معناها اما هو لاهي بيك فوالا حد سيرفر وحد يديفلوب ان لوجيسيال حسيب دونك هنا نرجعوا جوستومون علاش جبدنا احنا حكيت البارونتيز كونسوماسيون هنا الاستيماسيون تاع الريزرفوار نتصوروا في 50 لتر وهنا عندنا 536 لتر لا كنا في البلان كانت 590 كيلومتر بابا 586 كيلومتر 590 كيلومتر وهو 50 لتر on est sur 8,5 9 فوالا 8,5 9 sachant que احنا وقت اللي عملنا فيتيس موين سيتي 40 كيلومتر معناها هنا
باش نعملوا اون استيماسيون احنا ذويك في الكونسوماسيون باش نقولوا اللي هي في 7.5 8 فهمت خاطر هنا كمان عندنا اون بويسونس 100 جو اللي هي بويسونس محترمه 7.5 8 نحكيو راه فيها ميكست سي ان سيكل ميكست ا فور نقولوا احنا راسيو في بريمير دوزيام خاطر هذه كهرباء بالطبيعه صحيح باش تمشي بها تروح للبلاد ولا تمشي لبعيد ولا تخرج من تونس وكل ما زاد باش تمشي توصل بها البلاد ولا اللي هو ولا باش تعمل بها قضيتك ولا تخدم خدمتك بها دونك نيسيسيرمون باش تعمل برشا بريمير دوزيام وهذاك علاش حكينا على البريمير دوزيام اللي هما تري امبورطون في الكومبورتمون وكيفاش باش تعطيك ريفلي نتاع شنو انت قاعد تشري فهمت هيك شفت كيفاش هذيك ما احنا نوفو موديل باش نجربوها فوالا هاكا نوعدوا فيكم هي هذه راه قعدوا برشا معناها يستناو فينا باش نعملوها وهنا توصلنا الى ان ناخذوا بخاطرهم على جي سي 6 وجي سي 6 باش نعملوها احنا راهو احنا اللي تري امبورطون احنا كان ملي مشينا للمعمل حبينا نجربوها مي الفالي اتوندر زاد لو جو كوميرسيال اش معناها مش معناها احنا اون سوبي سا مي كي تتصنع في تونس الموديل التونسي شاطئ وحاجه اخرى زاد كي وقت اللي لو ديستريبيوتور في تونس ولا اللي يركب فيهم في تونس ينجم يبيعهم سيء للعباد احنا وقت نبداو تونتي باش نجربوها علاش خاطر تجربوها وبيجيكم بعد 6 اشهر معناتها باش تسال عليها وهي مازالت ماهيش ديسپونيبل باش تشري معناها مش حل معناها فهمت معناها كاين كراها في الصالون نجربوا فيهم معناها فهمت الوغ هو كي يقول لك راني سيء بديت نبيع وكل وقتها احنا لو نتاعنا بديت تبيع تو كيفاش عملت لها باش تاكد لنا اللي هي تونسيه مخدومه مركبه بالصحيح خاطر التونسي يتسائل اسكو اللي راكب في تونس فالابل ولا موش فالابل فوالا بمخ معناها نحكي بلغه التونسي اسكو كهرباء فالابل ولا مش فالابل ولا راكبه كيكوبر اش قاعدين يعملوا باش نكونوا واضحين احنا الساعه اول ليسي هذايا ما بداش بالكهرباء ريالمون خاطر احنا نعرفوا شنو هو التخيلات نتاعكم وتنوبوا تتسائلوا على كي تصنع في تونس شنو قاعد يجرى بالضبط سالنا على او نيفو كاليتي كيفاش قاعدين يخدموا هما في تونس بالطبيعه اون غرو مانيش نحكي لكم على الديتاي وكل معناها خاطر ساعه غيان سي ترو تكنيك وكل مي لو بلوز امبورطون هو ثم دي ستيكر غاديك في الباربريز تشوفوا فيهم من الفوق على اليمين فوالا هذوما سي توت لي زيتاب دو كونترول في البرودكسيون في تونس نتاع الكهرباء هذه باهي هنا نتسائلوا شنو هو المصدر معناها شنو هو تسمى هو الريفيرونسيال علاش وكيفاش شنو هي النورم اللي يستعملوا فيها نقولوا احنا شنو يستعملوا فيه المرجع فوالا المرجع نتاعهم هو لي نورم كاليتي ولا لي ستاندار كاليتي نتاع جيلي في الشين كيما يعملوا في المعمل تاع الشين كي تخرج الكهرباء كيما هنا حاولوا باش يعملوا بيسكو عندنا ليني واحده تاع موديل واحد دونك عملوا له بالضبط شنو هو المطلوب باش يتعدى به pour le valider suspension voilà éclairage oui étanchéité على الماء يعملوا له دونك كي يدوشوا لها باش يشوفوا الماء يدخل في الجوان ولا بريسيون معينه فوالا باش كي تعدى هي فيش قويه وكل شيء اسكو الماء يدخل ولا لا عندك زاد حاجه اخرى الكوبل كيفاش عاملين صعده فوالا عاملين صعده وعندهم دي زوتي دو ميزور يحطوهم في كل كهرباء ويعملوا ان كونترول 100% باهي باش نكونوا واضحين احنا ماناش نقول لكم راهو هذه كهرباء اوت كاليتي سي با ماهوش هذا معناها في تونس قاعدين يطبقوا في النورم كاليتي نتاع جيلي باهي هذه احنا دونك سؤال وسكرناه اش معناه جيلي تونس يساوي جيلي شين سي بون باهي تو باش نرجعوا لجيلي بيدها سي سا هو فوالا فهمت تو نرجعوا للرسمي تو دونك احنا تاكدنا تو احنا الحقيقه شفنا المعمل ويلي تري بيان ايكيبي ساشون كو هو تونس تخدم نقولوا احنا جونغ 15% من ليتاب توت لي زيتاب من بولونا للكهرباء 15% الاخرانيين اللي يخدموا في تونس اليوم لاسامبلاج فينال بريسك ولا اكثر من 20% نقولوا احنا من الكهرباء اللي هما تراو فيهم لي زيتاب دو كونترول هذوما على كل 20% هذوك دونك اون ايماجين بيان كو جي دي ماهيش تلعب حتى في الشين وفيو لي شيفر اللي تبيع فيهم في الشين تبيع في ملايين كراب دونك ماهيش باش تلعب برشا بالكاليتي في الشين خاطر راهم اصعب منا احنا هذايا ناكدوا لكم معناها لي شينوا انا متاكد معناها 1000% كان شينوازي يغلط غلطه لما يجيبوه ورا الشمس معناها هو شينوازي في شينوازي ينجم لا معناها مارشي يفتح مارشي صحيت اي لا يجيبوه ورا الشمس نحكي فينانسيرمون مش باش يجيبوه لا معناها باش يخسر اللي عملوا الكل وسورتو لو مون كغاني خاطر انت راك في الشين ثم مليار عبد وبجنبها الهند مليار عبد زاد باش ما نقولش مليار و300 حتى نعطيكم عدد هكا على لوش معناها هما ثلث العالم وانت تمشي تعمل فازه نتاع جوست باش تثبت ان ديتاي معين ما تثبتوش وتخرج الكهرباء كما جات وترجع لك عاد تخسر 2 مليار دولار تاع عباد فهمت انا ماهيش حل
معناها كوميرسيالمون ماهيش سي با اون سوليوشن. باهي هذا باش ناكد لكم اللي هو راهو لازم يفو فوار لي شوز كيما هما في بلايص. فوالا علاش نقول لكم تشوفوا الكلاسمون في الشين ما تشوفوش كلاسمون في تونس. تونس سي با ان ريفلي نتاع مارشي اوتوموبيل كاليتي اوتوموبيل. صغيره تونس مارشيها صغير. احنا الكل نبيعوا في 60,000 ما بين كراهب ويوتيليتير. هو بوغ انفو مانيش باش نحكيو معناها الواحد هذاك كيفاش يقولون احنا الفرنج شويه في فرنسا في الشهر يتباعوا 80,000 كرهب. قد تونس في عام كامل. فوالا باش نكونوا واضحين اللي هي فرنسا بيدها اللي هي بيدها معناها بارابول للشين نكره في الكونسوماسيون اوتوموبيل. معناها كي في 1,200,000 كرهبه في العام معناها ان 20 بريسك ولا حاجه من النوع هذا. كان انا نحكيك على ان 15 ان 20 معناها حتى فرنسا هي بيدها نيجليجابل. تصور احنا وين معناها احنا ابسيلون اللي تفكر في المات معناها وقت كان شيء ولا اللي مازال يقرب ولا هكا فكرناك شويه في الريفيزيون مازال تو مش وقت الريفيزيون. يحكي لنا تو على الموتور وعلى الكومبورتمون روتين. دونك كمان على الكونسوماسيون شويه فيابيليتي هنا او نيفو فابريكاسيون و سورتو زاد حاجه اخرى بجوست اون بيتي بارونتيز لي بيس دو ريشانج. رانا عملنا الدوره ثم اون بون بانوبلي نتاع البيس دو ريشانج معناها حتى او نيفو شوك وكل مانيش نحكيو على الجارونتي يعني جارونتي موضوع ثاني مي حتى او نيفو شوك وتاكسير وكذا وكل الناس كل تتسائل احنا بيدنا دي كونسوماتور كيف كما نقولوا يا دي تشري هذيك ومن بعد كيفاش تعمل الحمد لله عندنا لوبورتونيتي باش ندخلوا فوالا معناها خاطر وهذاك علاش احنا حبينا نجيب لكم المعلومه هذه في الليسي هذايا خاطر اون فوا بور تور علي هنا رينا اللي الحقيقه عندهم لو نيسيسير باش يقوموا بواجبهم او نيفو بريز اون شارج اون كا دو اي قطعه تنقصك. فوالا القطايع الكل ديسپونيبل اللي هي اور غارونتي نحكيك معناها اور القطايع اللي هما يكونوا في نطاق مش نطاق الغارونتي معناها اور القطايع اللي هما يكونوا في مشاكل الغارونتي. بالنسبه لمشاكل الغارونتي مثلا اكسيدون ولا حاجه روتوفيزور صحيت اليوم ما عندهمش دخل بالغارونتي بواني خاطر ساعات حتى دي حاجات صغار القطايع الصغيرين اللي ما نلقاوهمش ونخليو الكهرباء معناها ساعات انت تبدا شيخ عليها وتتنحى منها حاجه تطير الكيف منها تمشي باش تشريها من عند البياع يقول لك لا ما نبيعوهمش هذوما. لكن البتي بوشون البتي زاغراف كلهم عندهم معناها في الحكايه هذه فوالا لا شفنا بعيننا معناها مثلا مش نقاش في الموضوع. توا لا سويت بالنسبه للغارونتي تويك هما هنا الحقيقه ils sont très responsables حكينا معاهم ils ont quelques ils ont des retours clients عاديين تاع دي بتي بروبليم ils prennent en charge بكل مسؤوليه وبكل تحذر في الموضوع. واذا كان نهار ما رجعوا لكمش اكتبوا خويا اكتبوا كومنتير واحنا رانا نحكيو مع العباد الكل وعندنا كونتاكت مع الكونسيسيونير كلهم ونحلوا المشكله ونحاولوا نحلوا المشكله على ميابل وبالرضا العباد الكل وبالنظام. وحتى كان ثم دي بروبليم دو كومونيكاسيون احنا بطبيعتنا تعرف معناها وهذا هو الدور اكتوتو هذاك علاش موجوده اكتوتو حقيقه. فوالا هي سيتي سا هو سيتي زوج حاجات الكرهب المسكرين في الشروق والمشاكل نتاع والمشاكل نتاع العباد مع الديار اللي ما يلقاوش كيفاش ساعات يوصلوا الفكره مش معناها حد ما يروف زرا ما يلقاوش يوصلوا الفكره ما توصلش معناها تبدا بعركه بار اكزومبل خاطر واحد منرفز خاطر سافا با ما مشيتش ما تريكلتش هذيك هي الكهرباء الوحيده اللي عنده ولا صحيت معوق هو معناها قاعد سور بلاس وما يستنى فهمت وانت تقول له لا يظهر لي وبالكش وسورتو يظل يبالك شيء هذوما اخطر حاجه تقولهم معنا للتونسي خاطر تمس فيه ثاني اهم حاجه بعد الدار. فوالا وهي بيانتو بشري اكثر حاجه اهم الدار خاطر الدار بتاعتها غليت برشا دونك ساعه غير دونك تودي شي كهرباء تبات فيها حسيل دونك نرجع هذه باراتيز ايكونومي دونك اعطينا انت تويكا شنو هو الكوندويت وكل شنو حسيت خويا ساعه كي جينا بها قبل ما نعمل ليسي تويكا وحنا نحكيو. انا بون سقتها مرتين مره قبل ومره تو اي دونك جلوبالمون انا حسيت اللي هي موين اول مره كي سوقتها شنو الامبرسيون اللي جاتك خاطر هذيك راه باش نوازيه هما تو العباد الكل يحبوا يعرفوا الامبرسيون شنو هي اكثر من اللي هي اسكو ريزيستانت ولا لا. احنا خاطر فسرنا لهم اللي شينوا راهم سي ريزيستان سوف كو يحبوا يعرفوا اسكو هما كيما الكرهب اللي يعرفوهم سامبول ما نعرفش انا ريو واللي يحبوهم واللي يشريوا قطايعهم بسهوله واليوم يبيعوا شامبان فوالا فهمت فيات سيانا فيات بونتو ايفو فوالا هنا لامبريسيون الاولانيه اللي هي تحسها موجهه فامي اي في الكونفور تلقى كونفورك وما تحاولش تتفارع معاها دون سونس كانك سوقها سبورتيف وكل شيء معناها موجهه للعائله بير دو فامي باهيه تحسها كاين هكا بكل الالوان وكل شيء تحسها فاميليال
وتشيخ عليها شوي معناها نيفو تعمل بها جو اكثر شويه من الموين. اي خير من برشا تريكور سودان في الكاتيجوري نتاعها بالنسبه للاسبي جو بالضبط فوالا تشيخ تعمل فازات هكا تحس روحك مش راهو بالكهرباء نحكيو على الرالي نحكيو معناها على فيها ماك تعيش فيها على صحيت على كل تبدل البوست تعمل فازات هكاكا فيها النيسيسير اون تيرم ديكيبمون وحتى ايرغونوميكمون الحقيقه انا ملي طلعت دي رونجمون في اللي بيبي كل شيء في بلايصو من بعد الكاليتي نتاع شاك بوطون وكل موضوع ثاني مي كل شيء في بلايصو فهمت بون صف صاحبك الديسبلاي هذا تنشوف كيفاش نقلوه هذا نبعثوا له كاميون نزلوا دبشوا يهزوا من هنا يرجعوا هنا بار اكزومبل ولا حاجه خاطر بون حاطين فلوس بون في الدتريس والسنتور اوكي. هنا حبيت حاجه انا زاد اخرى هي ما نعرفش بون سي سي فيزابل و سنون سيت جام دو بري هي ديكونيكسيون تاع الباك باساجي خاطر ما فيها باس كان ساعات واحد يبدا بارزومبل يحط سيجوتو ولا حاجه مراه بارزومبل تسوق فيها الكهرباء وحدها ولا حتى بوه هز البيبي نتاعو معاه وكل فهمت ساعات تو امني باش تعمل الموضوع هذا باش تو ديكونيكت الباك باساجي تحط التالي لا وحدك ما تنجمش فهمت ما تنجمش وحدك معناها كي تبدا معاك شكون اي اما انت التالي كيفاش تعمل فهمت انا نتصور كيما احنا هنا بارزومبل باش تقف على اليمين سي تري دونجرو معناها بلاصه كيما احنا توا فيها فهمت في ستابيليتي نرجعوا توا جوستومون سسبونسيون confortable كما قلت au niveau stabilité c'est très bien amorti c'est rassurant ما عندك حتى مشكل. تاني تران معناها ريجيد معناها مش ما تران ريجيد احنا في الكاتيجوري هذه شفنا كلهم تران ريجيد سي تري غار وين تلقى تران انديبوندون في الكاتيجوري هذه ما تلقاش ولا صفر ولا باش ما نقولوش صفر احنا ما نقولوا راه زعما ثم حتى ماشي واحد يقول اسمع هذا فيه ثم شكون نردوه تران انديبوندون نفرحوا واحد sachant que train indépendant ou essieu rigide شنو الفرق ما بيناتهم هو كونفور اسونسيلمون كونفور اكثر من اللي هو راهو كومبورتمون ديناميك بالحق علاش على خاطر اون جينيرال الكراهب اللي نحكيو عليهم هذوما لي سودان او نيفو كومبورتمون ديناميك راهو هما ما عندهمش دي بريتونسيون كبار على خاطر لا ريبارتيسيون دي ماس في الكرهبه وطول الكرهبه ولي بورتافوت اللي قدامي ما يعطيوكش اللي انت تنجم تبدا تعمل في الفازات والتالي دوبل تريونغل سوبر بوزي هذه ما تنجمهاش الحكايه على خاطر ما يسمح لكش معناها لا فيزيونومي نتاع الكرهبه عاود خرجت بريمير معناها هذاك سمعتوه كي نزلت شويه عليه خايب صوته لا ما تسمعش حسو ما تسمعش حسو كي تبدا فوالا اللي قلته انت دونك تسوق بيبير عادي فهمت ثم شكون يدل عليك مورد نورمال هذه الحكايه مي au fond بينات كونسوماسيون وما بينات سسبونسيون بينات كونفور دو رولاج وكل يفو ميو تكون في الريتم هذا هنا بالحق معناها اون ريتروف احنا وانا ريتروفي على الاخر معناها لامبرسيون او 3 واريزو 5 بالضبط هنا نحسوها خلطه بين الزوز الحقيقه احنا اون با يو لوكازيون باش نسوقوا لاريزو 3 بيتيتر كيز اون شونجي دي شوز سي بيان ديكسبلوري تنشوفوا احنا مع شيري كان نجموا نجربوها جوست اون اوف توا طالبين منك تجرب لهم تيغو 2 تيغو 2 باهي طالبين مني تيغو 2 باهي خلينا نشوفوا العباد يتفرجوا يحبوا يتفرجوا ومن بعد نشوفوا شيريش تحب تجرب يشوفوا الموتور ويرجعوا يعملوا طلع على الموتور ونرجعوا لهم بعد على البواد فيتيس والجو توب. دونك بعد ما شافوا الموتور بعد ما شافوا الموتور سي ال 1.5 كذا سونجو سي ال 1.5 هنا راكم سمعتوا تك تك في الوسط الفيديو نتاع الموتور هذيك خدمنا لكم الكليماتيزور سمعتوا كيفاش يولي صوت الموتور بالكليماتيزور بعد عاودنا طفيناه باش تفهموا شنو الديفيرونس par la même occasion باش نحكي لكم الكليماتيزور بالحق معناها حاطينه احنا تو في المينيموم دو شي مينيموم بون في الفرع ماكسيموم مي في المينيموم دو شي مينيموم في الفونتيلاسيون معناها ليميت قرساني فهمت الحقيقه سي تري افيكاس اي معناها ما ثماش لي زويل تالي خساره مي قايم بواجبه بالكدا معناها نتصور كان قوي فيه شويه امورك واضحه بون قدامين باش يموتوا بالبرد والتيرانين سافا فوالا ولا اش تعمل نركبوا الكل
فوالا اون اتوندون عرفت كي تكمل تبرد نقدموا قدام بوليس اكاديمي فوالا كرسي قدام يركب التيل صحيح فوالا ولا كوكسينيل تاكسي في المكسيك دونك هنا بالنسبه لل بواد فيتيس موتوريزاسيون وكل سي دي موديل معناها سي دي فواتور اللي هما فيابل معمولين دي كونسيبسيون فيابل بالاول الشينوا يحبوهم يقعدوا ماكسيموم دونك وهذاك علاش تكنولوجيكمون ما فيش برشا الكترونيك بعدوا على الالكترونيك ويزيفيت كيل واحد اقوى حاجه يعملوها هي يعملوا الانجكسيون اللي هي في تي نعرفوهم تسميات هذوك من الفيرب فاريبل تايمينغ اللي هو معناها الكلاج نتاع الاربره كامل اللي هو يتحرك وكهو ديجا ديستريبيسيون بار شين وي بور ايفيتي المشاكل نتاع اونتروتيان بريماتوري 70000 و 80000 تبديل وكذا حتى يحبوك اموال 250 ما تتكلمش كهرباء جمله فوالا ومن بعد نحكي فوالا معناها هما في 70000 تصرف 300 ولا 400 ولا 500000 يخليهم لك يقولوا لك اقعد عيش ديما امشي بلاش صب ليسونس ويمشي صب ليسونس ويمشي معناها فيدون خاطر هما توا البي اللي هما طالبين الكهرباء هذوما راهو هما دي بي اللي هما البوفوار داشا موش كبير وفي نفس الوقت هما بسيجيكمون يسون انتي اونتروتيان يحبوا معناها سامحني في كلمه مش كان احنا نحبوا بالتل راهو معناها البلدان برشا بلدان في العالم يحبوا يربط بالتل راهو مي هذوما حاجه اخرى ما يحبوش الكونسيسيونير ليه ما هو هذا مش كيف زاد خاطر انت في الهند وقت ترى انت اللي في الهند ثم عباد يقعدوا 24 ساعه يمشوا بالبوس باش ياخذوا من بلاد لبلاد تفهم اللي الهند كبيره بطريقه اللي برزون ما تنجمش تعمل ريزو نحكيك على الهند مش نحكيك على الصين معناها اقوى معناها اكثر من الهند معناها في الموضوع هذا معناها وفون تنجم كاين وحدك تصلح احنا نشوفوا حدا العباد يتفرجوا في اليوتيوب وكل اللي يتيحوا بان فكش بولات والواحد في الهندوراس وكل انا دار الحكايه بصلح كان وحدك راهو ما تماش هذا اللي يتكلم اسيستونس لا ما تماش الموضوع هذا افريكا اسيستونس هذوما الجماعه هذوما ما يكوروش غاديك حتى بالهليكوبتر ما تفضلش الحكايه حاسين دونك نيسيسيرمون يلزمك حاجه فيابل 100% تماش لعب معناها في الموضوع ويلزم بور وحنا حكيناها هذه في السيري 5 ولا في الكلاس او قلنا اللي هو الفيابيليتي في الكهرباء هي سي خاطر انت سي دي زيكيبمون كي سون اون سيري ولي فالور دو فيابيليتي كل واحد عنده 0.9 حكينا فيه الكالكول هذاك دونك نيسيسيرمون كل ما تزيد ايكيبمون بلوس كل ما تنقص الفيابيليتي نتاع الكهرباء خاطر باش تزاد التو دو بان نتاعو هو اللي هو 0.001 فهمت مي موجود فوا 30 قطعه فوالا فهمت فوا سيري كامله كاسكاد نتاع 30 قطعه نيسيسيرمون باش تلقى واحد في الاخر ان تو دو فيابيليتي اللي هو ديفيرون من الكهرباء روديمونتير دونك هنا فرد وقت زاد فو با بريتوندر الكونسوماسيون اكسبسيونيل ولا دي نورم ديميسيون زاده مع الكونسوماسيون دي نورم ايميسيون تاع لي بوليون معناها ان او اكس و سي او 2 مش يكونوا زاده اكسبسيونيل هذاك علاش تلقى مثلا سي جفو اكزاكتومون تلقاه زاده تاكل 7.5 8 فهمت على خاطر انت كي تحب انت حاجه روديمونتير باش تاكل شوي صعيب شوي خاطر انت كان هي السدابت با لونفيرونمون نتاعها باللي سون لامدا ولا لي فان او جي ار ولا ديفيرون كابتور وكابتور دو دراشنيه ودراشنيه نيسيرمون انت الكهرباء ما تعرفش كيفاش تنقص في الكونسوماسيون نتاعها دونك هي باش تبدا تمشي كيكا فهمت موتور يخدم طول الريجيم كيف بعضه عنده هو وسط بلاد اوتوروت مادام ما حكينا توا ريجيم كي تبدل شنو هو الجو كتبها هي بوات لونغ خاطر هي بوات لونغ هنا واحنا قلنا احنا اون غوتروفي لي سي تاع شري او 3 وباش نعاودوا نحكي لكم هنا سي تري فاسيل بون سي با تري بريسي بالنسبه للامبلاسمونيل مي ماهيش اكثر باغ اكزومبل اي ماهيش تمرج ولا حاجه هنا سي لون بار كونتر فهمت باش تخدم شويه بلومبرياج سورمون هنا ثم خدمه صغيره بلومبرياج وابا ريجيم ابا ريجيم هاني اوصل انا خارج دوزيام باغ اكزومبل انا دويك نمشي 22 ابري فوالا باش نزيد سو في سيرفيس elle reprend ما عندوش برشا انرسي كمان شوف تو انت عايش دوزيام فوالا انا عايش دوزيام تويك دونك دوزيام كان مساقين تويك طون يمين تمام انا عندها رولونس باهي عندها رولونس ويلي تري فليكسيبل ابا ريجيم معناها تري مانيابل نقولوا احنا ابا ريجيم تلقى كمان دو كوبل وفي ساعه يخرج ديناميكمون في ساعه يطلع في الريجيم باش ينجم يخرج لك الكوبل في ساعه خاطر الناس الموتوريزاسيون اتموسفيريك دونك نيسيسيرمون من النوع هذا دونك باش تطلع شويه في الريجيم باش تخرج الكوبل ما عندك حتى حل معناها باش تطلع 3000 4000 باش تبدا بويسونس ماكسيمال ابارتير دو 2000 2200 تبدا في الكوبل alors que quand j'ai fait turbo compressé 1200 1300 ça y est بدا الكوبل يتسيب باف والكهرباء تاكل اقل دونك نيسيسيرمون تكون هكاك تكنيكمون سي بلو كومبليكي
سي لا فيابيليتي فو سورفيي فهمت اللي تربحوا تخسروا والله وهذا هو اللي ديما نحكيوه و فوالا الزينه توا يزيك هاو هكا فوالا دونك حكينا تقريبا على الكل الى اللقاء الى اللقاء في دوتر سي دوتر سي ارائكم لو فوز ابوني على الشانيل فوالا والفيدباك على الكهرباء هذه في الليسي نتاع الكهرباء هذه تري امبورطون للي شراها من فضلكم قولوا لنا شنو تحسوا شنو حسيتوا شنو كيفاش عاملوكم جماعه جيلي كي مشيتوا لهم اول مره شنو جرى كي استلمتوا الكهرباء اللي تحبوا تو لي كومونتير سون بيانفنو كتيبات تحبوا تكتبوا بالعربي بالفرنسي بالانجلي اللغات الكل مقبولين في اكتوتو واحنا عندنا تخلبيز نتاع عربي وسوري وانجلي بطبيعتنا دونك احنا كلها مع بعضنا نخلبصوا فوالا هاي سيدي ما نقول لهم الى اللقاء الى اللقاء في دوتر سي تابعونا وكا فوالا الى اللقاء باي باي, باي.